هو يا اختي مش بيقولوا في المثل بين البايع والشاري يفتح الله؟ ايوه يا بامبا. امال ليه بقى يا اخويا غاويين يتعبوني وينهدوا فيا؟ ينهدوا فيكي ازاي؟ حصل ايه يا بامبا؟ احكي لك يا اخويا. ايوه احكي لي. انت بقى طبعا مش خافي عليك، احنا ساكنين فين؟ في اخر دور. وانا اسم الله عليك خلاص ما بقاش فيا صحه للطلوع والنزول. امبارح بقى يا حبيبي انا واقفه في التراسينه لقيت الراجل بتاع القوطه فايت، رحت نادها له. ايوه يا ست. اطلع يا اخويا يسترها معاك. القوطه بالتسعيره يا ست. عارفه يا اخويا عارفه، اطلع. وطلع يا اخويا الست ادوار، وعبال ما وصل كان عرقه بقى مرقه ونفسه بقى مكروش، وقال لي يا سلام على السلالم، يا سلام سلم. السلم بتاعكوا عالي قوي يا ست هاني. معلش يا اخويا معلش، ما هم بيقولوا الرزق يحب الخفيه. ايوه عايزه قوطه قد ايه يا ست؟ بسم الله عليك، وريني قبل يا اخويا. ايه ده؟ ودي قوطه دي؟ هي انت بتسميه دي قوطه؟ لا لا دي خضره. اتفضلي. ادي قوطه حمراء. ايه دي؟ لا يا اخويا دي مفعصه. اتفضلي. ادي قوطه ناشفه. حلوه قوي دي من ايدك. والكيلو بكام بقى يا اخويا؟ ما قلنا بالتسعيره. لا يا اخويا شوف بقى، انا هاخدها ب7 بس. زي بعض يا ست. عاوزه قد ايه؟ خلاص يا اخويا اتفقنا، هاخدها ب7. ابقى فوت علينا بقى بكره. نعم افوت عليكم بكره؟ يا اخويا ان شاء الله. اصل احنا بقى مش عاوزين النهارده، اصلنا النهارده طابخين عدس. امال بتنتهيني ليه وتطلعيني 6 ادوار ليه؟ بسيطه يا اخويا. بسيطه ازاي؟ انتوا ما عندكمش رحمه. ونزل يا اخويا وهو عمال يبرطم، ما تفهمش ليه. يعني كان عايزني اشتري القوطه النهارده وانا عاوزه اطبخ بيها بكره. مش برضو الواجب اخدها طازه احسن يا ابو سيد؟ ما دمتي مش عايزه قوطه النهارده يا بامبا، تطلعي راجل واقع، تطلعي راجل التعبان ده 6 ادوار ليه؟ ليه؟ في حاجه لما تستني لبكره؟ يا اختي يعني حرام اسال واطمن عن سعر القوطه يا ابو سيد؟ اطمني بكره يا ستي. يوه يعني هو حصل ايه؟ اهي تسالي يا ابو سيد. تسالي ليك انتي، لكن مش تسالي البائع المسكين اللي عايش في الوقت الضايع ده راجل بيجري على رزقه ويستهانم على رزقه ورزق عياله. كفايه الحمل اللي هو شايله على دماغه. لازم يا بابا يكون في قلوبنا رحمه على بعض، في قلوبنا رحمه. يا اختي هو الراجل ده ابو سيد ده حاطط نقره من نقري ليه بس يا اخواتي؟ امال هسلي روحي طول النهار بايه ما دام لا عندي لا طبيخ ولا غسيل؟ يا اخواتي ما كنتش استسلى على البياعين اللي رايحه وجايه، استسلى مع مين بس يا اخواتي؟ شفتوا بقى الراجل اللي ما يعجبوش اي حاجه اعملها ابدا؟ مش بقول لكم ماليش بخت معاه؟ يا عيني عليا. انت عارفاني يا اختي عشريه واحب اسال عن جيراني، طبعا اطمن على اخبارهم اول باول. غلطانه بقى يا اختي؟ غلطانه يا ابو سيد؟ لا يا بامبا ما انتش غلطانه، ده الواجب وده الاصول. امال الوليه اللي تنقرف من عينها اللي اسمها عنايات دي ملويه ومقموصه مني ليه بقى؟ اللي بتسالي عنها يا بامبا؟ ايوه يا ابو سيد. بالعكس يا بامبا، احنا لازم نسال عن جيراننا ونطمن عليهم. لكن مش بقولك ما يتمرش فيهم ابدا. قال يا اخويا الوليه تقعد تزعق لي وتهلل في وسط الحته وتلم عليا اللي يسوى اللي ما يسواش. غريبه، معقوله دي يا بابا؟ وحياتك ده حصل يا ابو سيد. لا بقى الحكايه لازم فيها إن، لازم فيها إن. احكي لي، تحكي لي حصل ايه بالتفصيل. احكي لك يا ابو سيد. ايوه احكي لي. من قيمه يومين قابلت البت حلويات اللي بتشتغل عند الست عنايات، رحت نادها عليها. ازيك يا بنتي يا حلويات؟ الله يسلمك يا خالتي بامبا. والنبي انت ما تعرفي مقامك عندي قد ايه، وقلبي بينشرح لما بشوفك كمان زي ما تكوني كده بنتي. قولي لي يا حلويات انت رايحه فين يا اختي؟ نازله السوق يا خالتي بامبا. حلوه قوي، نازله تشتري الخضار لاستعنايات مش كده يا حلويات؟ ايوه يا خالتي بامبا. هتطبخوا ايه بقى النهارده؟ بطاطس يا خالتي بامبا. وهتشتري بطاطس قد ايه؟ قد ما هم قايلين لي يا خالتي بامبا. والنبي يا اختي ليكي حق ما تقوليش، اصلك عاقله وتفهمي في الاصول. انا مستخسركي في الخدمه قوي، بيني وبينك صعبان عليا انك تخدمي في البيوت وتتعبي فيها. والنبي ده انا ليك عندي عريس لقطه يا بنتي يا حلوه. والنبي يا خالتي بامبا اهو احسن من الشقه اللي انت فيه. قلتي ايه؟ هي الواحده عايزه ايه غير انها تتستر يا خالتي بامبا؟ على خيرة الله يا حبيبتي، تبقي فوتي عليا النهارده بعد الظهريه. قلتيلي هتشتري قد ايه بطاطس؟ ابقي فوتي عليا النهارده بعد الظهريه بعد ما تشتري البطاطس.
انت قلت لي هتشتري قد ايه؟ 2 كيلو يا خالتي بامبا. وطبعا هتشتروا لحمه ولا هتطبخوها قرداحي؟ لا يا خالتي بامبا، ده انا هجيب نص كيلو. يا ندمتي، نص كيلو لحمه؟ نص كيلو على 6 انفار يا بنتي، ده ما ياكلش 6 قطط. عن اذنك يا خالتي بامبا، احسن اتاخرت. طب يا حبيبتي مع السلامه. الا على فكره، في حاجه يا خالتي بامبا؟ هي الست عنايات كانت بتتخانق مع جوزها امبارح ليه؟ لا مؤاخذه يا خالتي بامبا، دي حاجات تخصهم وماليش دخل فيها. ربنا يكملك بعقلك. اوعي تتاخري عن ميعاد النهارده، تفوتي عليا العصر من عارف، يمكن يكون العريس عندي. متشكره يا خالتي بامبا. واتاري يا اختي انا كنت قاعده اتكلم انا والبت تحت الشباك اللي بتنقرص من عينها ام اسماعيل، وانا مش واخده بالي، وابص الاقي ابنها الصغير، قلت اساله عن امه واطمن عليها. رحت نادها عليه وقلت له انت ما تعرفش غاوتك عندي قد ايه، لما بشوفك قلبي بينشرح، وحياتك ولا ليك عليا يمين. انت غلاوتك عندي ما تتقدرش، زي ما تكون ابني تمام. الا قول لي يا حبيبي، وانا لسه اختي هسمع كلام الولد ولا ايدك الولية ام اسماعيل طلع من الشباك وبتصرخ على ابنها وبتقول له انت يا واد يا اسماعيل اطلع يا واد، مالكش دعوه بالست دي، لقطع رقبتك. الله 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 الله، ايه اللي بتعمليه ده يا ام اسماعيل؟ حلبتي يا اختي هتشوفوا له عروسه هو كمان. اطلع يا واد، مالكش دعوه بيها ولا لكش كلام بيها، دي ست ملهاش شغلانه غير تتجسس على جيرانها. شفت يا ابو سيد؟ قال انا يا اخويا بستقصى عن اسرارهم، وقال ايه الواحد لازم يسأل عن صحتهم وصحة سلامتهم، لكن ما يتقصش عن اسرارهم. أيوة انا غلطانة، ده انا قصدي اطمن عليهم يا ابو سيد. تطمني على مين؟ الحقيقه بامبا شيء مش ظريف ابدا اللي بيحصل ده. يعني ايه بقى يا ابو سيد؟ يعني الواحد يسال عن صحه جيرانه، ما قلناش حاجه، يطمن عليهم ما قلناش حاجه، لكن ما يسالش طابخين ايه النهارده، عاملين ايه النهارده، اتخانقوا مع بعض ولا ما اتخانقوش. البيوت اسرار يا بامبا، ثم انت تحاولي تعرفي اسرار البيوت. امال السؤال عن جيراننا واجب، ما قلناش حاجه، لكن محاوله معرفه اسرار الناس عيب يا بامبا. شوفي يا اختي الراجل اللي بيعوم على عوم الولية ام اسماعيل ويغلطني زي ما هي عايزه تغلطني، وفضحتني في وسط الحته كلها، وخلت يا اختي الجيران كلهم ما يجوش يكلموني. بقى ده جزاتي اللي بحب اسال على جيراني، لكن مش بقول لكم ماليش بخت مع حد ابدا. يا عيني عليا. الراجل ابو سيد ده يا اختي له حالات زي القوطه المجنونه، كل يوم بسعر. اهو عندك من قيمه يومين لقيت اسم الله عليكي غزلته رايقه، وجايلي كده فرحان وبيقول لي بامبا. نعمي؟ مش عايزه تشتري حتتين هدوم يا بامبا؟ لك يا ابو سيد؟ لا يا بامبا. امال للولاد؟ ليا ايه وولاد ايه؟ ليك انت يا بامبوز. معقول الكلام اللي بتقوله ده يا ابو سيد؟ اسم الله عليك، ده انت القرش ما بيطلعش من جيبك الا بخلق الدرس. انا يا بامبا؟ ايوه انت يا ابو سيد. ابدا يا بامبا، انا مادام معايا فلوس ما اتاخرش ابدا. جميل، والفلوس موجوده النهارده؟ الحمد لله. طب يا اخويا لايمني ايدك على 50 جنيه قبل ما ترجع في كلامك. اتفضلي يا بامبا، اتفضلي يا ست. واسم الله عليك، هم كده بقى والبس عشان ننسى.